السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة في فيديو جديد كل الناس طلبته، الجزء الثاني للفلوج او للريفيو عن غسالتي هوفر الايطالي. طبعا بناء على طلب ناس كتير واستفسارات ناس كتير انا هوضح حاجات كتير في الفيديو. كل اللي بيشوفني ما ينساش يدعمني بلايك واشتراك، مش هيكلف اي حاجة، ويا ريت تكتبوا لي تعليق حلو كده. واي حد عايز يستفسر عن اي حاجة فيها، هي معايا دلوقتي 3 سنين يا جماعة، واكتر من 3 سنين، 3 سنين وشهور، وبقول بكل امانة وكل مصداقية. لا الشركة اصلا انا لسه مبتدئة، ما بقاليش كام شهر على اليوتيوب، لا الشركة عارفاني ولا دفعت لي ولا لي اي مصلحة. يلا نخش على طول على الفيديو، انتظروني. طبعا احنا دلوقتي دخلنا للغسالة زي ما حضراتكم شايفين، هي في الحمام اهو. للأسف ما كانش عندي مكان غير الحمام، ادي باب الحمام اهو، وهي هنا على طول. يعني بصوا اهي، ادي الحوض، ده الحوض، ودي الحنفيات سخن وساقع. انا عاملاها على الساقع عادي، يعني دي السخن، اليمين دي، سوري على الصوت بتاع الكرسي، اليمين دي يا حبايبي دي الساقع، دي السخن، سوري اليمين السخن. هي متركبه عادي في الايه، الخرطوم بتاع الغساله اهو. الفني مركبها او جوزي مركبها في السخن، في الساقع، في الساقع، في الساقع. ليه؟ لان هي بتسخن ميتها طبعا. وادي الفيشه بتاعتها، ده طبعا ايه المسحوق، انا بستعمل لها ساعات برسيل وساعات اريال، وبستعمل البودر ما هواش الجيل. حلو كده اهو زي ما انتوا شايفينه فوق اهو. بس لو انتوا شايفيني كده اهو، الكلور والحاجات دي مش بحطها هنا، مش بحطها على الغسالة، بحطها بعيد، علشان في مرة وقعت فأثرت على التاتش، تقلته شوية يعني، لان انا مسحتها كده على طول ولحقت الموضوع. بس انت اي سوائل يا حبيبتي، دي من نصيحة رقم 1 بقى النهاردة في الفيديو، ما تحطيش هنا سوائل. زي ما انت شايفة انا حاطة ايه، كفر ده مهم جدا جدا جدا. ليه؟ لان دي زي ما انتوا عارفين، كل حبايبي اللي سألوني في الفيديوهات اكيد عارفين الفيديو ده يا جماعة، للناس اللي جابتها واستعملتها يعني، او عايزة تجيبها لسه. خلاص، ده التاتش ده حساس جدا جدا جدا. انا هقعد بقى اهو علشان نبدأ ايه، نشوف الفيديو بتاعنا عملي. تمام. اول حاجة يا حبيبة قلبي، بصي بقى، في ناس سألتني صوتها عالي ولا لا. لا، هي صوتها ما هواش عالي، ده سؤال من ضمن الأسئلة اللي جات لي. في ناس سألتني قالت لي هي سعرها كام. هي كان سعرها من 3 سنين 11100 أو 11200 بالنقل بالتوصيل بالحاجات دي. الشركة طبعا بتجيبها لك لحد البيت. في ناس سألتني برضو الصيانة اخبارها ايه. الصيانة بتاعتها كويسة جدا جدا. ليه بقى؟ لان انتي بتطلبيهم مفيش يوم بالظبط وبتلاقيهم جايين، وبصراحة بيرفضوا ياخدوا اي فلوس الا اذا انتي بس ايه، يعني مثلا حبيتي مثلا انتي من عندك، يعني هم بصراحة بيبقوا رافضين، حبيتي مثلا تديهم بس يشربوا لهم حاجة ساقعة ولا حاجة، يعني ده من عندنا. انما هم بصراحة مش بيرضوا ابدا، حتى بيتصلوا بعد كده يسألوكي هم خدوا منك فلوس، المتابعة بتاعت الشركة نفسها. فشركة العربي بصراحة شركة محترمة جدا. زي ما انتوا عارفين اهي تاني، ده هوفر 10 كيلو انفرتر ديت اللي هي موفرة سايلنت يا حبيبتي، اللي بتسألي يعني صوتها المفروض سايلنت، هي يعتبر ملهاش صوت قوي يعني، ما تخافيش من الحتة دي. طبعا هي 1500 لفة اهي، 1500 لفة دي اللي هي طبعا في برامج، مش في كل البرامج، يعني 1500 لفة دي لان ممكن تهلك الملابس، فاهماني؟ الملابس يعني عندك هنا ال 1500 لفة في الكوتون، اللي هي في الاقطان اهو.
الاقطان، الملابس البيضة بتاع الاطفال الصغيرين اللي بتبقى محتاجة 1500 لفة، اللي هو لف كتير عشان تتغسل وتنضف، فبعمل لها الكوتون. الكوتون ده بيبقى شوفوا 5 ساعات و16. ده طبعا انا مش هعمل 5 ساعات، مين اللي هيعمل 5؟ بقلل بقى، فبتبقى مثلا في ساعة و57 دقيقة، اللي هي ساعتين الا 3 دقايق، على حسب وساخ يعني سوري، يعني الغسيل متسخ ولا مش متسخ. هنا اقل اتساخ زي ما انتم شايفين الفانيلا دي، يعني اللي هو اقل اتساخ اهو. لو الغسيل متسخ شوية عن كده لا، بتاخد 2.5 ساعات. ساعات ما بلاقي برضو متسخ قوي باخد 2.5 ساعات. فبص تلاقي هنا 1500 لفة. وتغيري بقى في درجة الحرارة. عايزة اقولك درجة الحرارة بتوصل ل90 زي ما انا قلت في الفيديو الاول. في ناس برضو سألتني، قالت لي يعني ايه عيوبها يا جماعة. العيب اللي انا قابلته بصراحة، التاتش ده عايز محافظة جدا جدا. يعني ايه عايز محافظة؟ يعني على طول دي نازلة، لان هي في حمام حتى لو في مطبخ بخار المية بتاع الحلل بيأثر على التاتش. على طول انت محافظة على التاتش ده. وساعات كمان بجيب قماشة تكون نظيفة او انا مخصصاها يعني ملهاش استعمال عندي، واروح لفة بيها المنطقة دي، يعني زي ما تقولي فرشاها كده، بحيث وبعدين دي كمان فوقها، بحيث احافظ على التاتش. التاتش يا جماعة حساس جدا جدا. وعايزة اقول لكم حافظي عليه. الغسالة دي حلوة وكل حاجة، بس التاتش بتاعها حساس. ده العيب رقم 1 اللي قابلني فيه. هو في عيوب تاني؟ في عيوب تاني هقولها لكم. العيب التاني اللي قابلني اخر الفيديو. انتظروني، خليكم معايا يعني عشان ما تجروش الفيديو. بصوا بقى، انا دلوقتي حاطه شويه ملابس اهو، شويه ملابس تمام، زي ما انتوا شايفين، فوطه وعبايه وشويه. دول هدوم تعتبر الى حد كبير نظيفه. طيب الهدوم النظيفه دي انت هتشغلي عليها ايه؟ انا عندي خيارات كتيره يا جماعه. عندي ممكن اقول all in one 49 دقيقة، all in one يعني كل الالوان دي في 49 minute اهي. MIN دي اختصار minute. all in one 49 دقيقة تمام. ده اختيار ممكن اتك عليها واقول all in one 49 minute تمام. هتجيلي هنا 49 اهون، وهنا 40 اللي هي درجة الحرارة هتبقى 40 تمام اهو. انا ممكن اعلي او اوطي زي ما قلت لكم قبل كده، بس هي المينيمم بتاعها طبعا الزيرو، يعني ديت العلامة دي مية ساقعة، مية باردة خلاص، مفيش مية سخنة. الماكسيمم بقى 40 دقيقة، 40 درجة مئوية تمام. طبعا اللفات 1000. الماكسيمم برضو، الماكسيمم يعني اللي هو الحد الأقصى، يعني الحد الأقصى 1000 تمام. 1000 دي ممكن انت بقى تقلليها، انت مش عايزة لفات كتيرة، الأنسجة بتاعت هدومك ضعيفة مثلا، أو حاجات انت عايزة تحافظي عليها وعايزة تقللي اللفات، قللي من هنا، قللي خليها 800، طب خليها 700، خليها 600، براحتك انت تمام. دي بالنسبة لنوعية ملابس زي دي نضيفة، يعني مش محتاجة 49 دقيقة، هيبقوا حلوين عليها وينضفوها ويخلوها زي الفل. طيب لو انا يا جماعة عندي شوية هدوم سوري يعني وسخة مش نضيفة خالص، اعمل فيها ايه؟ قولولي اعمل فيها ايه؟ يعني احطها في دي هتطلع مش نضيفة، معلش يعني مع اعتذاري للغسالة مش هتنضفها. لو الهدوم عيال بقى ومتبهدلة وكانوا في فسحة، كانوا بيلعبوا في الشارع، للناس اللي هم بينزلوا يلعبوا في الشارع زي ولادي كده، لا البرنامج ده مش هينضفها ويطلع لو فيها بقع، لا مش هيبقى مجدي، عشان ابقى صريحة معاكم تمام. طب امال انا اعمل ايه؟ عندك اختيارين 2 ملهمش تالت هنا في الغسالة دي. عندك ميكسد كولر ده اللي هو كذا لون، انا مش عارفه هو باين لكم ولا ايه اهو، ميكسد كولرد تمام، يعني الوان مختلفه متعدده.
ليه؟ لان بصوا وقته كبير، يعني ساعتين 2 ممكن انت تغيري تبقى ساعة و17 دقيقة اهو، وساعة و47 دقيقة، تمام، وساعة و57 دقيقة، ال3 اختيارات دول. انا طبعا على حسب برضو اتساخ الملابس، لو هما متسخين قوي باخد الايه الماكسيمم بتاعها اللي هو الساعة 57، الساعة 57 لو هما متسخين قوي. والوان كتيرة بقى، يعني ايه الوان كتيرة وبس متسخين، باخد الايه الميكسد كالرد، تمام، او الاول ان وان برضو اللي هي 20، اللي هي درجة الحرارة يعني 20، تمام اهي all in one 20 100% اهو. بصوا دي اللي هي الاختيار التاني، لا دي الميكسد كالر تحفظوا معايا، لا اما all in one 20. ال20 دي بتجيلك برضو اختيارات 2 و7 دقايق، كتير عليكي. فيه برضو اكتر من كده 2:45 لو الهدوم وسخه قوي قوي، وبتاخد لك درجه حرارتها 20 برضو علشان تحافظي برضو ايه درجه الحراره. كتير ما تفرحوش بيها برضو، ممكن تبهت الالوان، لا هي بتبقى 20 درجه بس. في بقى اللي هي الساعه ونص، انا باخد ساعات الساعه ونص دي بتبقى حلوه وزي الفل قوي مع ال20 درجه مئويه دي. طبعا دي ما بتتعدلش، ال20 دي ثابته، لا ممكن فعلا تعمليها على البارد، بس انا بصراحه باخدها على 20، بتبقى حلوة يا جماعة كده وبتنضف الغسيل. بس يعني هي ساعة ونص، وفي 2:07 دقايق زي ما قلت لكم، وفي 2:45 دقيقة، كتير قوي يعني. دي ما باخدهاش بصراحة كتير، بس بتنضف الغسيل على فكرة، يعني الخيار ده والخيار ده. اما لو غسيل كده نضيف كده ويعني العيال بتغير كل يوم طقم كده يعني مش متسخ قوي زي ما انتم شايفين، فوط كده وحاجات نضيفه، لا خلاص اعمل هنا فوط ملونه على فكره. لكن لو فوط بيضه هاخدها مع الكوتون واعمل لها بقى الدوره بتاعتها وكلور عادي مفيش مشاكل. تاني يا جماعه بالنسبه للملابس اللي هي الضعيفه الرقيقه، فستان حلو كده غالي، تيشرتايه كده يعني تاخدي ده الديليكيت ده للحاجات الرقيقه زي ما انتم شايفين اهو، ديليكيت الريشه دي اللي هو رقيقه، تاخدي ده، تمام، الديليكيت. وبتبقى بقى طبعا لفتها قليله 400 لفه، تمام، بتبقى قليله. ولو انت عايزه تقللي قللي، ده بلا عصر، تمام. وانت عايزه مش تعصري يعني تعمل لك الديليكيت بقى وما تعصرش عشان النسيج يبقى كويس، يعني تحافظي على النسيج اهو، تعملي كده. وادي درجه الحراره ودوت الوقت التايم ده اللي هو ده، تمام، 47 دقيقه. عايزه اقول لكم كمان ده بالنسبه للحاجات اللي انت مثلا عايزه تعتني بيها، الغساله بتبقى كويسه قوي في الحته دي. طيب في ايه تاني؟ في عندي برضو الوول والسلك اللي هو الحرير والصوف، ليهم برضو اختيار معايا. لو حاجة صوف انتي مش عايزاه، الحاجة الصوف برضو عايزة عناية خاصة عشان ما تمطش معاكي كده. والحاجة الحرير والحاجات دي اهو يا حبايبي لها دي برضو بتاخديها اهو. وعندك هنا برضو درجة حرارتها 30، ممكن انتي تغيري عادي. وهنا لفتها بداية من 800، ممكن انتي تقللي برضو اهو عادي. والوقت بتاعها 48، الوقت 48 ثابت ده، تمام. ايه تاني يا حبايبي؟ الناس سألوا على ايه؟ ناس قالت لي طبعا قلنا الصيانة وقلنا المميزات بتاعتها. هي يا جماعة بصراحة عملية معايا، يعني يوم بيوم كده. طبعا انا استعمالي كبير، انا جايباها 10 كيلو استعمالي، انا يعني عندي اولاد كتير صغيرين زي ما انتوا عارفين طبعا اللي متابعني، فدي معايا استعمالها حلو. ليه؟ انتي مثلا هتحمي عيالك يوم بيوم وهتقومي حاطه يوم بيوم. شوفوا عايزه تتنضف برضو دي بواقي مسحوق، ايدك في الغساله بقى برضو، يعني بصوا الحتت دي بتتنضف، كل الجوانات دي والحاجات دي بتتنضف. بصوا بقى دي حلوه معايا لو هتحمي عيالك يوم بيوم وتحطي دور 10 كيلو كتير، يعني ما شاء الله بتاخد كتير.
عايزين تعرفوا بتاخد قد ايه؟ انا هحط لكم اهو الدور. هنقي بس كده الهدوم وهرجع لكم عشان ما اطولش عليكم الفيديو، واوريكم بتاخد قد ايه يا حبايبي. الناس اللي محتاره طب اجيب 7 كيلو طب اجيب 10 كيلو، انا هوريكم ال 10 كيلو وهوريكم الكميه. لو هي كتير عليكي خدي الاقل، لو هي الكميه دي مناسبه ليكي هاتيها، لو هي قليله هاتي الاكتر. خليكم معايا بس على ما اجمع شويه ملابس وهرجع لكم. بصوا بقى، احنا دلوقتي انا حطيت يعني الملابس في الغسال اهو، شايفين؟ وفي كمان ايوه يا حبيبي، في كمان فراغ، بس تحطي ايدك كده كده هتلاقي في فراغ جوه. يعني بصي تعملي ايدك كده على صبعك ده وتقيسي حوالي شبر كده، علشان اهو زي ما انتم شايفين في فراغ من فوق اهو، مش كله متكدس هدوم. هوريكم بقى الهدوم دي قد ايه، هطلعها لكم تاني عشان تشوفوا كميتها قد ايه اهو. يا رب الصورة بتاعتي تكون واضحة اهو. بس يا حبايبي هطلع كده طبعا الغسيل كله علشان تشوفوا الكمية قد ايه. بصوا الكمية اهي، ادي الكمية بتاعتي بتاعت الملابس اهي. بصوا شايفين هي خدت قد ايه؟ اظن اول مرة حد يعمل الحركة دي، انا بعرفكم بس لان ده اللي كان بيقابلني. طب عايزة اعرف ال10 كيلو قد ايه. بصوا ال10 كيلو قد ايه، عدوا بقى معايا. ادي عباية اهي اهي، ادي عبايتي، ادي واحد، وده طبعا بنطلون ابني، ادي 2 اهو، ودي بنطلون صغير اهو بتاع سمر، وده بنطلون ابني برضو اهو. شايفين اهو؟ تحطي كده تتأكدي بس ان مفيش حاجة في الجيوب، ماشي اهو زي ما حضراتكم شايفين. وده جاكيت بتاع سمر برضو اهو، ماشي. حطي كده اهو، ودي فوطة. شايفين خدت قد ايه؟ عدوا بقى انتوا، يعني بصوا انا بوريكم، عدوا انتوا بقى وشوفوا الكمية مناسبة معاكم ولا ايه. جاكيت برضو ابني اهو. بصوا انتي صنفي بقى، انا عندي كده طبعا زي ما انتوا شايفين، انا يعني ايه كل الالوان في بعضيها، فهشوف هنختار ايه مع بعض. بس انا بعدين واتاكد ان ايه، خليكم معايا بس هشوف ايه يكون حاجه في الجاكيت ده ولا حاجه. بصوا انا كده بقى ايه اتاكدت انه الجاكيت مفيهوش اي حاجه وعدلته. هبدا بقى انه انا احطه. معلش يا جماعه انا بصور وبشتغل برضو. بصوا اهو خلاص اتاكدت هحطه. ده برضو بس يا احمد، وده برضو التيشيرت بتاع ابني هحط اهو. شايفين؟ واخده معايا. ده برضو بتاع ابني الكبير. شايفين؟ انا حاطه كل الالوان اهو زي ما انتوا شايفين اهو اهو. ده غامق وده فاتح وكله. عندي تاني الجينز بتاع جوزي عادي. شايفين اهو؟ هحط مفيش اي مشاكل اهو معاكم. انا مش عايزاكم بقى تقولوا الفيديو طول، انا بشرح بالتفاصيل اهو. وده قميص، شايفين لونه برضو فاتح اهو، قميص كبير اهو تمام. حط لسه فيه براح اهو. بصوا لسه فيه براح. شايفين تنويره سوري ثانيه واحده، تنويره الغساله اهي لسه فيه تمام. هحط الجاكيت ده بتاع بنوتي اهو، جاكيت اهو بس مش يعني مش اهو. بصوا حطوا كده. طيب ايه تاني؟ عندي التيشيرت ده احط لسه فيه براح. الهدوم كلها اللي انا طلعتها لكم اهو هحطها اهو زي ما انتوا شايفين. كل دي هدوم متسخه عندي، ودول اهو الحاجات دي. اوعى كده يا احمد. بصوا حطيتهم كلهم اللي انا كنت حاطاه، وهبدا ان انا اهو احط في الزباله اهو. بصوا بس
طبعا عرفت ان في برضو لسه فراغ من، يعني بصوا الهدوم فيها مسافة من فوق اهو، ايديا فيها مسافة زي ما انتوا شايفين كده، شايفين؟ لازم تسيبي براح كده. هعمل ايه بقى؟ هقفل الباب. ادي الباب يا حبيبتي. كل عروسة داخلة على الجواز بتفكر تجيب ايه؟ كل ربة بيت تعبت من كتر الغسيل وتعبت من الغسالات التانية اللي هي النص والحاجات دي، وموظفة وعايزة تستريح. هات الغسالة دي على ضمانتي. انا بحثت كتير قبل ما اجيبها و استقريت ليها، يعني ربنا هداني ليها. وببدأ بقى اقفل. تقفلي كده الباب كويس اهو، محكم الغلق. طبعا الحاجات اللي فيه انا شرحت حاجات بالنسبه ان انت عايزه، نسيتي حته عايزه تدخلي حته، انا شرحته في الجزء الاولاني من الفيديو. اللي ما شافوش يخش على طول يشوفه، يدور في يوميات ام سمر هيلاقي الريفيو الاولاني، الجزء الاول عن الغساله. وانا بكمل بقى. طبعا انا ده ما عملتوش في الجزء الاول. دخلت الهدوم زي ما انتم شايفين. طبعا هي الوان كتير، هاخد الميكسد كولر. الميكسد كولر اهو، الميكسد كولر دي يا حبايبي. تمام. عندي 40 درجة، مفيش عندي مشكلة، مفيش الوان ان انا خايفة عليها من ان هي تبهت. 40 كويس قوي بالنسبة لي. في 1000 لفة كويس قوي. وفيه ساعتين. انا مش شايفة ان الغسيل متسخ قوي للساعتين. امال هتعملي ايه؟ هياخد ساعة و17 دقيقة. حلو معايا قوي زي الفل، وبينضف الغسيل جدا وكويس قوي. هبدأ بقى احط لها مسحوق. هاخد بس كوباية المسحوق وارجع لكم. انا جبت دلوقتي الكوباية بتاعت المسحوق دي، بطرمانة اهو كان عندي، ومخصصة للمسحوق اهو. وادي جردل المسحوق بملاه كده اهو. لو هو الغسيل متسخ قوي بملاه، الغسيل مش متسخ قوي يعني ما بملاهوش قوي، بخليه كده ماشي. يعني بصوا هزود شويه كمان كده، هحط الكميه دي. انا بعمل كده واقفل المسحوق برضو عشان ما يطلوش رطوبه. وهاجي هنا ادي الدرج. وطبعا تقسيمه الدرج انا شرحتها بالتفصيل في الفيديو رقم الجزء الاول. ادي انا كنت حاطه زهره هنا، كنت مزهره بتزهر وزي الفل. وهبدا بقى احط هنا واحط هنا كمان اهو. هي بتسحب الغساله، بتسحب من هنا الاول اهو. حطي هنا جزء من المسحوق وارجعي حطي هنا جزء تاني. هي طبعا طول الساعه و17 دقيقه دي هتسحب الاول من هنا، وبتاخد كذا بقى حاجه، يعني بتاخد كذا مره تشطف وتعمل، فهي بتاخد من هنا الاول. فحطي هنا الاول، حطي هنا الاول يتملي، روحي حاطه كله هنا بقى. حلو كده. ازود شويه كمان عشان املى الدرج التاني ده. بس كده زي الفل. حلو حلو. عايزه بقى تحطي هنا معطر في هنا ماشي، عايزه تحطي اي حاجه بتاع دوت كلوركس الوان براحتك. انا عندي هنا الغساله كفايه اهو. حلو كده تمام. هقفل بقى الدرج. طبعا دي بواقي مسحوق يا جماعه اهو. خلاص كده، خلاص هنقعد بس كده علشان نعرف نتكلم. انا كده حطيت المسحوق واتكيت خلاص على البرنامج اللي انا عاوزاه. هضغط هنا اللي هو الستارت، ده زرار البداية. طيب امال ايه هنا الحاجات دي اللي مكتوبة هنا؟ الحاجات دي يا حبيبتي اللي هي دي السحابة، اكتف ستريم اللي هي السحابة دي يعني ايه؟ تنظيف وتعقيم للملابس، اللي انا شرحها برضو في الجزء الاول. والاول ان وان دي مميزات الغسالة بيعملوها كده يعني. الاول ان وان انا برضو شرحتها دلوقتي. الدايناميك اكستريم يعني دايناميك اللي هو متغير يعني. اكستريم يعني بصراحة انا عارفة الترجمة بتاعتها بس مش عارفة هما هنا يقصدوا بيها ايه. ماشي. اللي يعرف يا جماعة وعنده الغسالة يكتب لي في التعليقات. الدايناميك انا عارفة ان دايناميك متغير، واكستريم ده اللي هو الحاجة الاوفر يعني. اكستريم حاجة يعني كبيرة.
بس على بعضها دايناميك اكستريم، مش عارفه يعني ايه. ميد ان ايطالي، طبعا هي ايطالي. مش عارفه دي الارقام دي ايه. بصوا هي عموما يعني اكيد ما هياش ذو اهميه قوي، لان كل الحاجات ديت احنا شرحناها وخلاص. بس اللي يعرف ايه دي دايناميك اكستريم يكتب لي في التعليقات اللي عنده الغساله، وكلنا برضو هنستفيد. انا طبعا قلت لكم انا هقول لكم العيب التاني اللي قابلني فيها اخر الفيديو. فدلوقتي طبعا انا هضطر اختم علشان الفيديو ما يطولش اكتر من كده. العيب ان انا طبعا الغسالة دي ليها فلتر، الفلتر بتاعها المفروض اهو اهو ماشي. ثواني هفتحه وارجع لكم. اهو انا فتحت الفلتر زي ما انتوا شايفين. هو بصوا بيبقى كده وانت بتفتحيه. الفلتر البتاع ده المفروض بيتفتح ويطلع الفلتر ويتغسل تقريبا كل شهر او كل شهر ونص على حسب استعمالك، وانت بتغسلي فيه قد ايه. بتدوري المقبض ده عكس عقارب الساعة اهو. بس طبعا يا حبايبي انا ما بعرفش اطلعه جامد، لازم اطلب بتاع الصيانة. انا هربطه علشان لو هو مش مربوط كويس المية بتنزل من هنا والميه بتاعت الغساله كلها بتصفى، فانا هربطه. فالعيب بتاعه يا حبايبي اللي الشركه مش عارفه فيه ايه بالظبط، ده ما بعرفش افكه زي ما بشوف كده في بقيه الغسالات. ده بيبقى جامد، فلازم اطلب بتاع الصيانه كل فتره يجي يفكهولي، ولا اما بغسله لا اما بيغيره. اخر مره غيرهولي خالص على اساس ان هو يبقى برضو لايم معايا ويطلع معايا بسهوله، بس للاسف برضو ما بعرفش اطلعه. فده معرفش في كل الغسالات ولا في غسالتي انا بس. برضو اللي عنده الغسالة دي يكتب لي يقول لي هو في كل الغسالات ولا في غسالتي انا بس. ده العيب. تاني عيب قابلني عيب التاتش. ده مش عيب، انت حافظة عليها. يعني انا هقفلها خلاص. يعني انا بالنسبة لي التاتش عايز محافظة، حافظي عليه وما تخليش بخار ميه يوصل هنا للتاتش، وانت هتبقى استعمالها معاكي زي الفل. هي يا جماعه عمليه ومريحه، وزي ما انتم شايفين اخدت كميه غسيل قد ايه. انا طبعا هضغط لها يعني هقول لها ستارت اهو عشان ابدا دورتي اهو الميكسد كلر، وهقول لها ستارت اهو. وهقول لها طبعا احنا قلنا دقيقة و17 ساعة و17 دقيقة. هقول ستارت اهو. القفل خلاص ظهر، وادي صوت الغسالة يا حبيبتي اللي عايزة تسمعي اهو. ادي صوت الغسالة لو انت معايا في الفيديو اهو. ده سحب المية هي بس، وهي بتسحب المية بعد كده مش هتسمعي لها ايه اهو. بصوا هي كده بتسحب المسحوق كده، المسحوق اهو سحبت اللي هو ده الاول، شفتوا؟ هتسحب ده بقى دلوقتي. بصوا اهو ده هتبدا هي تسحبه دلوقتي اهو. هقفل لها عشان تسحبه. وان كان الفيديو عجبكم طبعا عشان ما اطولش معاكم اكتر من كده هغطيها اهو، وهطلع بره وهي بقى تشتغل وتغسل الهدوم، وانا هروح اشوف ايه ورايا. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك وفي الشير وفي السبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.